الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 9 من نوفمبر. لدينا الكثير من التطورات تحصل تباعا هذه الأيام. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية كي لا تفقدوا أو كي لا تفوتوا أي من المعلومات التي أنشرها في الفيديو. سنبدأ بداية بجبهة بخموت، حيث تواصل القوات الروسية اندفاعها في جبهة بخموت، ولكن هذه المرة كانت المفاجأة طوال هذا اليوم، كانت المفاجأة أن الاندفاع الروسي هو شمالا وجنوبا، شمال بخموت وجنوبي بخموت، حيث تندفع القوات الروسية منذ منتصف ليل أمس واستطاعت السيطرة على هذه المنطقة جنوبي بخموت. أما بعد منتصف النهار استطاعت القوات الروسية السيطرة على هذه المنطقة، وبالتالي تحاول القوات الروسية كما شرحت سابقا استعادة السيطرة على شرقي السكة الحديدية. نعم، كما تشاهدون هذا هو الخط الأحمر، خط سكة حديدية سبق أن قامت القوات الروسية بالتمركز بالجهة الشرقية منه، ولكن استطاعت لاحقا القوات الأوكرانية خلقه، فلذلك تحاول القوات الروسية استعادة السيطرة عليه. البعض يتسرع بإعلان حتى أندرييفكا منطقة خاضعة للقوات الروسية، ولكن غير صحيح هذا الخبر. القوات الروسية تواصل هجماتها باتجاه أندرييفكا وباتجاه شمال كرديوميفكا وشمال زيلينوبيليا، ولكن لم يتم إحراز أي تقدم في هذه المناطق. التقدم الوحيد الذي تم إحرازه هو في هذه المنطقة، وتندفع القوات الروسية وتضغط باتجاه بلدة كليشيفكا نفسها، كذلك تضغط باتجاه شمالي البلدة في المحيط هنا عند هذا المرتفع. أيضا باتجاه شمال بخموت تحاول القوات الروسية الاستمرار بعملياتها العسكرية. سيطرت في فترة بعد منتصف هذا اليوم على 3 مناطق ستشاهدونها، الأولى يعني الخامسة السادسة والسابعة كما ترون. تمت السيطرة على هذه المناطق، وتحاول القوات الروسية إرسال المزيد من المجموعات إلى المنطقة هنا. كانت هناك معلومات أنه أحد أفواج الفرقة 95 الروسية كان موجودا في المنطقة هنا على شكل تعزيزات يساند القوات الروسية المنتشرة مسبقا هنا. لذلك لم أتأكد من هو هذا الفوج، ربما هو الفوج 299 أو ربما يكون غيره، لذلك علينا الانتظار. ولكن ما هو معلوم أن القوات الروسية استخدمت تعزيزات إلى هذه المنطقة لشن هذه الهجمات جميعها. إذن يستغل أيضا الروس الفراغ أو ذهاب بعض المجموعات الأوكرانية، تحديدا مجموعات اللواء 57 56 67 إلى جبهات كوبيانسك وزفاتوفو. لم يتم تعويض هذا النقص من قبل القوات الأوكرانية. هذه ألوية كانت مدركة جيدا لطبيعة الأرض، خبيرة على هذه الأرض، ولكن تم سحبها إلى جبهة كوبيانسك وزفاتوفو، وبالتالي فقدت القوات الأوكرانية أحد أهم مجموعاتها في المنطقة هنا لصالح القوات الروسية. إذا تندفع القوات الروسية بهذا الاتجاه، لربما نشهد عمليات باتجاه خروموفي في المنطقة هنا، ولكن علينا الانتظار ما سيحصل. لا أريد التسرع، لا أريد التحليل، علي فقط بنشر الحقيقة وهو ما يحصل بطبيعة الحال. إذا سيطرت القوات الروسية على هذه المناطق في الفترة الأخيرة شمال بخموت، وسيطرت على هذه المناطق في جنوبي بخموت. أما بخصوص ما يجري في أفدييفكا فالمعارك مستمرة، ضغط كبير من قبل القوات الروسية. سنبدأ بداية بشمال بخموت في المنطقة هنا، تفتح جبهات جديدة في هذا النطاق. تحاول القوات الأوكرانية الضغط على القوات الروسية من اتجاه نوفوكالينوفي وكيراميك وألكسندروبيل على كامل هذا النطاق على القوات الروسية إضافة إلى هذه المنطقة، ولكن لم يتم إحراز أي تقدم. يحاول الأوكران كما سبق وقلت لكم مهاجمة الأطراف، مهاجمة الأجنحة لتخفيف الضغط عن القوات الأوكرانية المتواجدة في مدينة أفدييفكا ومحيطها. أما في اتجاه كراسنوريفكا فتستمر المعارك في هذه المنطقة الرمادية منذ منتصف ليل أمس. شرحت صباحا أنه تم السيطرة على هذه المنطقة كما تشاهدون. إضافة لذلك تقوم القوات الروسية بالتقدم باتجاه ستيبوفي. وردت معلومات حول سيطرة روسية
على هذه المنطقة، ولكن لم يتم تأكيد هذه المعلومات. ما زالت هناك اشتباكات طبعا، ما زالت المعركة ببدايتها باتجاه ستيبوفي. أما باتجاه المصنع هنا المنطقة الصناعية في أفدييفكا فالمعارك مستمرة، القصف الروسي مستمر، ولكن القوات الأوكرانية لمن يذكر سبق وقلت لكم أنها حشدت في هذه الجبهة، أعادت تموضع، أعادت انتشار قواتها لكي تقوم بهجمات مضادة. علينا انتظار ما الذي ستفعله القوات الأوكرانية نتيجة هذا الضغط الروسي الكبير في كافة الاتجاهات في المنطقة هنا. على الشكل التالي تحصل الهجمات الروسية. سعي أوكراني لوقف هذا التمدد الروسي. تلاحظون المنطقة التي سيطرت عليها القوات الروسية في الفترة الأخيرة تشاهدونها باللون الزهري. إذن معارك مستمرة في شمال أفدييفكا. أما في الجهة الجنوبية فالمعارك أخف، أقل حدة، ولكنها ليست بسهلة أيضا. المنطقة هنا محصنة جدا، المعارك صعبة، ليست بالأمر السهل أن تتقدم القوات الروسية. كذلك الأمر ليس سهلا على القوات الأوكرانية أن تخسر، لذلك الوضع صعب. المعارك مستمرة، قصف بالدرونات بشكل مرعب، قصف بالدبابات بالمدفعية. أما من جهة زفيرني وتونيكني فتستمر العمليات العسكرية الروسية ولكن دون إحراز أي تقدم. كذلك تستمر القوات الروسية بعملياتها باتجاه كراسنوريفكا انطلاقا من الجهة الجنوبية البلدة، ولكن لم يتم إحراز أي تقدم. نجد أن القوات الروسية تواجه صعوبة فعلا في مارينكا وكراسنوريفكا ونوفوميخايليفكا. أحب أن أذكركم أحبائي حتى في اتجاه بيرفومايسكي وأفدييفكا هذا المحور كله محصن منذ عام 2014، لذلك القتال في هذه المناطق يعتبر من الأصعب والأشرس، ويوجد مقاتلين متمرسين فعلا في القتال لمدة سنوات طويلة. لذلك من الصعب أو لنعتبر أن كل متر في السيطرة أو للسيطرة على كل متر من هذه المنطقة يعتبر صعبا جدا جدا جدا. أما في اتجاه أوغلودار فالمعارك مستمرة، العمليات العسكرية مستمرة بين الطرفين ولكن دون إحراز أي تقدم. أما من جهة زابوروجي، ولكن قبل أن نصل إلى زابوروجي أريد توضيح أمر هام. العمليات العسكرية الروسية والأوكرانية مستمرة على حد سواء في محور جنوب دونيتسك. تحاول القوات الروسية التقدم في هذين الاتجاهين، فيما تحاول القوات الأوكرانية صد هذه الهجمات والتقدم باتجاه بريوتني، إلا أنه لم يتمكن أي طرف من إحراز أي تقدم. أما في اتجاه زابوروجي فتستمر المحاولات الأوكرانية للضغط باتجاه مواقع القوات الروسية. شهدنا بالفترة الماضية خرق في المنطقة هنا، صباح اليوم تحدثت عن خرق في هذه المنطقة. تحاول القوات الأوكرانية تحقيق خرق في اتجاه فيربوفي، كذلك تحاول تحقيق خرق في اتجاه نوفو بروكوبيفكا وكوباني، ولكن حتى لحظة لم تنجح أي من الهجمات الأوكرانية في محور زابوروجي، على عكس ما يحصل في خيرسون حيث تنجح القوات الأوكرانية في توسيع عمليات الخرق وليس السيطرة. بمعنى آخر في كرينكي القوات الأوكرانية توسع الخرق، تتغلغل بشكل أكبر في المناطق السكنية في كرينكي في الجهة الشرقية، في الجهة الغربية أيضا كانت تحاول الاندفاع باتجاه الجهة الجنوبية، ولكن القوات الروسية منعت هذا التوغل. تحاول كما قلت لكم القوات الروسية احتواء هذا الهجوم الأوكراني، تثبيته في مكانه، ولاحقا دفع القوات الأوكرانية إلى الضفاف، ولكن العملية صعبة جدا. كما قلنا الوقت سيكشف إن كان هذا الأمر خدعة روسية لتستقطب القوات الأوكرانية كامل مجموعاتها من القوة الضاربة المؤلفة من الألوية 35 36 37 و 38 التي تم استخدامها من جنوب دونيتسك إلى محور خيرسون، وحاليا تقوم بالمهاجمة في هذه الضفاف، أو فعلا هو نجاح أوكراني كبير في هذه المنطقة بناء على رغبة زيلينسكي في تحقيق نصر قبل الانتخابات الرئاسية. إذن المعركة مستمرة في كرينكي، أيضا مستمرة في اتجاه بيدستيبني. تحاول القوات الأوكرانية أيضا توسيع منطقة الاختراق هنا، ولكن الأمور مضبوطة في اتجاه بيدستيبني أكثر من اتجاه كرينكي. أما في اتجاه أوليشكي وبويما وبيشانيفكا أيضا الأمور مضبوطة، عمليات قصف متبادلة وقوية من الطرفين لا تسمح لأحد من الطرفين بالتحرك على الإطلاق. أحبائي الوضع في كوبيانسك كما ذكرت صباحا لكم، سيطرت القوات الروسية وتقدم في هذا الاتجاه حتى في المنطقة هنا تحديدا شمال سينكيفكا، ولكن لم
يحصل أي تغيير منذ ذاك الحين. أمر إضافي آخر هو محاولة إسقاط، كان هناك محاولة استهداف صاروخي نيبتون من قبل الأوكران باتجاه قرم، تم إسقاطهما من قبل القوات الروسية. هذا كان كل شيء حتى ساعات مساء. أي جديد سأوافقكم به، وإلى اللقاء بفيديو آخر.